رجاء الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. إحصائيات القناة تقول إن 1% فقط من المتابعين مشتركين بالقناة، وهذا أمر محبط للغاية. أعزائنا المتابعين، الاشتراك بالقناة لن يستغرق سوى ثانية واحدة، لكن سيدعمنا كثيرا، لذا من فضلكم برجاء الاشتراك الآن في القناة لتشجيعنا. شكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلبة وطالبات الصف الأول الثانوي. أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة. معاكم مستر طالب من قناة إيزي إنجليزي. النهاردة إن شاء الله هنبدأ أول حلقة لينا في المنهج، هتكون إن شاء الله مع القصة اللي عندنا المقررة علينا، وهي قصة أوليفر تويست. النهاردة إن شاء الله هنكون Part 1، ودي هتكون الانترودكشن المقدمة بس، ودي هتبقى الحلقة الوحيدة اللي في القصة اللي هتكون مقسمة ل 3 parts، لثلاث أجزاء. ليه 3 parts؟ عشان هيكون في منهم part الانترودكشن، وفي العادة بيكون عندنا جزئين، جزء للمحتوى نفسه بتاع القصة بنقرأه ونترجمه، وجزء للأسئلة. فالنهاردة إن شاء الله هنبدأ مع Part 1 الانترودكشن كاملة اللي تخص القصة وكل حاجة زي الشخصيات والكاتب أصلا بتاع الرواية، وحاجات كتير جدا تهمنا لازم نعرفها قبل ما نبدأ إن شاء الله القصة بتاعتنا. نبدأ إن شاء الله على طول علشان ما نضيعش وقت. زي ما احنا متعودين إن شاء الله نبدأ مع دعاء المذاكرة. اللهم إني أسألك فهم النبيين وحفظ الملائكة المقربين، اللهم اجعل لساني عامرا بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بطاعتك، إنك على كل شيء قدير وحسبنا الله ونعم الوكيل. ونبدأ ونقول بسم الله. نبدأ إن شاء الله مع introduction، مقدمة عن أوليفر تويست، وتحديدا عن الكاتب. الكاتب بتاع القصة بتاعتنا اسمه تشارلز ديكنز، وده عاش ما بين 1812 وما بين سنة 1812، احنا بنقولها 1812 و 1870 و 1870. Charles Dickens was born on February 7, 1812. اتولد تشارلز ديكنز في 7 من شهر فبراير عام 1812 in Portsmouth، في مدينة بورتسموث in England، في إنجلترا. His parents were middle class. أسرته كانت من الطبقة الوسطى، but they had money problems. لكن كان عندهم مشاكل مادية as a result of living with little income، كنتيجة للمعيشة بمستوى دخل قليل جدا. income يعني دخل. When Dickens was 12، لما بلغ من العمر 12 سنة تشارلز ديكنز 12 years old، his family's lack، نقص of money، نقص الفلوس في أسرته forced him، أرغمته أو أجبرته to leave school، إنه يترك المدرسة and work in a factory، ويشتغل في مصنع for making shoes، لصناعة الأحذية. المصنع كان مصنع لصناعة الأحذية. Within weeks، في خلال أسابيع، his father was put in prison for debts. والده أدخل السجن أو ألقي به في السجن بسبب الديون اللي عليه. At this point، في اللحظة دي أو عند النقطة دي، Dickens lived on his own، عاش بمفرده، أو عاش كمان متحملا لنفسه، بدأ يصرف على نفسه لأن محدش كده يصرف عليه. and continued to work at the factory for several months، وبدأ أو استمر بمعنى أصح إنه يشتغل في المصنع لعدة شهور. The bad conditions، الظروف الصعبة in the factory، في المصنع، and the experience of being orphan، والخبرة اللي عاشها كيتيم، أو تجربة إنه يكون يتيم، worried him، سببت له قلقا for the rest of his life، لباقي حياته. تمام، دي طبعا جزء مختصر، لسه تكملة عن ديكنز. After inheriting some money، بعد ما ورث بعض الفلوس، Dickens' father، أبو تشارلز ديكنز، got out of prison، خرج من السجن، and Charles returned to school، وبدأت حالتهم المادية طبعا يعني إلى حد ما، فبالتالي قدر يرجع تشارلز المدرسة. As a young adult، كشخص شاب بالغ، he worked as a law clerk، اشتغل كمحامي أو موظف محاماة، and later as a journalist، وبعدها اشتغل صحفي. His relationship with the dark social conditions of the Industrial Revolution، علاقته بالظروف الاجتماعية السيئة للثورة الصناعية اللي حصلت طبعا في أوروبا في الوقت ده، deepened، عمقت his experience، خبرته أو تجربته as a journalist، كصحفي. Thus، ونتيجة لذلك، most of Dickens' work، معظم أو
works معظم أعمال ديكنز were dyed with the local environment، صبغت أو أخذت لون local environment، البيئة المحلية اللي هو عايش فيها، الظروف الاقتصادية والفقر وغيره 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 بسبب الثورة الصناعية اللي قسمت الشعب إلى أغنياء وفقراء عاملين. In 1836 في عام 1836 ديكنز married كاثرين هوجرث، اتجوز واحدة اسمها كاثرين هوجرث. But after 20 years بعد 20 سنة of marriage من الزواج and 10 children و10 أطفال Dickens and his wife separated انفصلوا عن بعض. His novels رواياته among them من ضمنهم طبعا Great Expectations الآمال أو الأحلام العظيمة، قصة رائعة A Tale of Two Cities حكاية أو قصة مدينتين، واللي كانت بتحكي عن الثورة الفرنسية وإزاي الثورة الفرنسية قامت. A Christmas Carol ترنيمة عيد الميلاد. ديفيد كوبرفيلد برضو قصة مشهورة جدا continued to earn popular acclaim. كل القصص دي لحد الآن يعني بتكسب استحسان وإعجاب الكثير من الناس. Dickens died in 1870 مات في عام 1870 at the age of 58 في عمر يناهز 58 عام. Hence we can say that Dickens' own life is really reflected. نقدر من ساعتها نقول إن حياة ديكنز انعكست in his writing في كتاباته. Dickens wrote about real life without any beautifying. كتب عن الحياة بدون أي تجميل، الحياة الحقيقية اللي كان أهل إنجلترا عايشينها في الفترة دي. He himself هو بنفسه passed through most of the incidents. هو بنفسه مر بعدة أحداث وظروف منها in Oliver Twist في حياة أوليفر تويست أو في القصة بتاعتنا الخاصة بينا وخاصة بمنهجنا السنة دي. The setting of the novel الأماكن، كلمة setting يعني المكان والحقبة الزمنية، المكان وتايم يعني place and time زي ما بنقول كده. البليس طبعا في لندن في إنجلند في إنجلترا and the nearby villages والقرى المجاورة. ده الأماكن اللي احنا هنتعرض لها في القصة كلها، لندن تحديدا في إنجلترا وبعض القرى المجاورة. الوقت طبعا كان the early 19th century في أوائل القرن التاسع عشر، وده كان بداية الثورة الصناعية في إنجلترا وفي أوروبا عموما. the plot هي بصراحة plot مش معناها الملخص، ولكن نقدر نقول الملخص، ولكن plot معناها الحبكة، الرواية بتحكي عن إيه تحديدا. تعالوا كده نشوف دي هتلخص لنا حاجات كتير قوي وتريحنا في القصة. Oliver Twist is born in a workhouse. هو اتولد في إصلاحية للقُصّر اللي هم بيكون سنهم صغير ومش هينفع يروحوا السجن، فبنقول عليها إصلاحية. بيروحوا طبعا يشتغلوا ويعلموهم حاجة بدل ما يودوهم السجن، فهو زي السجن ولكن برضه في نفس الوقت احنا بنستفيد بوجوده في السجن، يعني بنستفيد بأكله وشربه، بنأكله ونشربه وفي نفس الوقت بنعلمه صنعة. In England في إنجلترا his mother is found on the street and dies just after Oliver's birth. والدته وجدوها على الأرض في الشارع يعني بمجرد أو بعد مباشرة ولادتها لأوليفر. Oliver spends the first 9 years of his life in a badly run home. كان عايش أول 9 سنين في حياته في زي ما نقول كده in a badly run home في مكان يدار بصورة سيئة for young orphans للأيتام الصغار and then is taken to a workhouse وبعدها تاخد زي ما احنا قلنا للإصلاحية for boys للصبيان. After the other boys push زي ما احنا بنقول كده after the other boys push Oliver بعد ما دفعوه الأطفال الآخرين أو الصبيان الآخرين into asking for more food لطلب الطعام الزيادة، يعني هم قعدوا يسخنوه زي ما بنقول كده بالبلدي، يعني ازاي الأكل مش مكفي، روح قوم اطلب أكل مفيش مشكلة. At the end of a meal في نهاية وجبة من الوجبات Mr. Bumble السيد بامبل an important official مسؤول مهم جدا offers 5 pounds to anyone who will take the boy away from the workhouse. مستر بامبل عرض 5 جنيه، طبعا 5 جنيه استرليني في الوقت ده، 5 جنيه انجليزي يعني، لأي شخص هياخد الولد ده من الورك هاوس من الإصلاحية ويشغله عنده.
يعني زي ما بنقول كده هتاخد واحد يشتغل عندك وهتاخد كمان فوقيه فلوس. Oliver works as an apprentice. كلمة apprentice مساعد أو صبي، ومترجمة طبعا هنا. To a local coffin maker، لصانع توابيت محلي، يعني في المدينة، في نفس المكان اللي كان فيه الإصلاحي. الشخص بيصنع توابيت، طبعا احنا عارفين التوابيت اللي بتتصنع من الخشب، فكان بيحتاج مساعد. اسمه ايه؟ مستر سووربيري. مستر سووربيري هو الشخص اللي كان محتاج الابرنتس، اللي هو المساعد او الصبي. when the other apprentice، كان عنده اصلا كمان، خلي بالنا، كان عنده مساعد او صبي اخر اللي هو نوا كليبول، ده كان اسمه. when the other apprentice، لما المساعد أو الصبي الآخر نوا كليبول makes bad comments، ادى تعليقات سيئة about Oliver's mother، عن أوليفر. Oliver attacks him، أوليفر هجم عليه. and that arouses، وده أثار Mr. Sowerberry's anger، غضب مستر سووربيري. Oliver runs away، أوليفر هرب. and travels towards London، وهرب وسافر تجاه مدينة لندن. بشكل ملخص كده قلنا مستر بامبل، وده شخص مسؤول مهم جدا في المكان، عرض على أي شخص هياخد أوليفر بره، لأنه كان بالنسبة له عامل له مشكلة كبيرة. أي شخص هياخد أوليفر يشغله عنده هياخد كمان فوقيه 5 جنيه. فمن ضمن الناس اللي اتبسطت بالعرض ده كان مستر سووربيري، وهو كان صانع توابيت محلي. وافق وأخد فعلا أوليفر يشتغل عنده، ولكن الموضوع طبعا ما كانش مريح بالنسبة لأوليفر، وخصوصا إن كان في شخص بيغير منه أو حاسس إن ممكن ده ياخد مكانه، اللي هو نوا كليبول. وقعد يتريق على مامته لأنه مش عارف والدته، ومش عارف مين أبوه، ومش عارف ومش عارف. فطبعا ده أثار غضب أوليفر، فأوليفر هجم عليه، وبالتالي الكلام ده أثار غضب مستر سووربيري، وكان طبعا سبب في إن أوليفر يهرب من المكان، لأنه اتحرم من الأكل واتحبس في الفترة دي، وده اللي هنعرفه طبعا في القصة. تعالوا نستكمل مع بعض الجزئية دي. outside London، في خارج لندن، Oliver starved، طبعا كاد يموت جوعا، جعان جدا. and exhausted، ومرهق، تعبان، منهك. meets Jack Dawkins، a boy of his own age، ده ولد كان في سن أوليفر. Jack offers him shelter، جاك عرض على أوليفر إن يوفر له مأوى، مسكن يعني. in the London house of his boss، في London house، ده اسم المكان. عند مديره أو زي ما نقول رئيسه، اللي كان اسمه فاجن، وده كان طبعا يعني هنعرف إنه شخص سيء فيما بعد. It turns out، واتضح طبعا that Fagin is a big thief، إنه حرامي ولص كبير، رئيس العصابة أصلا. who trains orphan boys، اللي كان بيدرب الأولاد أو الصبية اليتامى to rob، إن هم يسرقوا الناس. rob others from him for him، إنه يسرقوا الآخرين لأجله، يعني واحد معاه محفظة بيسرقوها ويدوها طبعا للرئيس بتاعهم. After a few days of training، بعد عدة أيام من التدريب، Oliver is sent to steal something with 2 other boys. طبعا خلاص جه وقت التدريب، خلص وقت التدريب، يجي وقت العمل. الطلب من أوليفر إنه يطلع يسرق مع ولدين. When he sees them steal a handkerchief، منديل، لما شافهم بيسرقوا منديل from an old gentleman، من رجل محترم كبير في السن، Oliver is afraid and runs off. أوليفر خاف وجري. وطبعا لما جري ده اثار يعني لما جه يجري الناس زعقت، او اللي اتسرق منه المنديل ابتدى يزعق، فده بيجري، فاتربط ان ده الشخص، يعني ايه، اتربط الموقف بان ده ما دام ده اللي بيجري وده بيزعق يبقى ده الشخص اللي سرق، اللي بيجري هو اللي سرق. فطبعا اوليفر او هي از كوت، اتمسك and accused واتهم of the theft، اتهم بالسرقة. Mr. Brownlow، the man whose handkerchief was stolen، وهو ده كان مستر براونلو، هو الشخص اللي اتسرق منه المنديل. takes Oliver to his home، عرف ان أوليفر باين عليه انه شخص طيب ومحترم، فأخذ أوليفر مع البيت and nurses him back to health، وعالجه لغاية اما بقى بصحة جيدة، لأن طبعا ما كانش بياكل بشكل جيد، ما كانش صحي بشكل جيد، فبالتالي مستر براونلو صعب عليه قوي أوليفر وحالته دي، وأخده معاه للبيت.
Mr. Brownlow is struck by Oliver's likeness to a painting of a young woman hung in his house. Mr. Brownlow زي ما نقول كده يعني كان مندهش جدا بالشبه اللي ما بين أوليفر وما بين صورة أو لوحة عنده of a young woman لامرأة صغيرة في السن متعلقة عنده في البيت. Oliver lives in Mr. Brownlow's home. عاش في بيت مستر براونلو. but two young adults in Fagin's gang ولكن اتنين كبار شخصين بالغين في عصابة فاجن اللي هم بيل سايكس and نانسي ونانسي kidnap خطفوا أوليفر and take him to Fagin again وأخدوه لفاجن مرة أخرى ما عرفش يفلفص منه. Fagin sends Oliver to help Sykes in a theft. برضو طبعا فاجن ما حرمش وهم أصلا خطفوه يعني خلى سايكس ونانسي يخطفوه لأن كانوا خايفين إنه يعترف عليهم طبعا يروح قسم البوليس ويقول إن أنا في عصابة خطفتني وعايزين أشتغل معاهم بالعافية وأنا هربت وخطفوني ويعني كذا حاجة. فطبعا فاجن سينز برضو ما حرمش وبعته تاني في مهمة للسرقة بس المرة دي مع سايكس. Oliver is shot by a servant of the house. اتضرب بالنار أوليفر في اللحظة دي في البيت اللي هم راحوا يسرقوه and after Sykes escapes وبعد ما هرب سايكس is taken in by the woman who lived there. اتاخد بواسطة المرأة اللي عايشة هناك يعني زي ما نقول اعتنت بيه Mrs. Maylie and her beautiful adopted girl وبنتها الجميلة اللي احنا بنقول كلمة adopted يعني متبناه Rose اللي اسمها Rose. They are fond of Oliver. كانوا بيحبوا Oliver. And he spends a peaceful summer with them in the countryside. وقضى معاهم صيف زي ما نقول هادئ. صيف في أمان. في countryside أو in the countryside في الريف. But Fagin and a mysterious man, Fagin وراجل غامض named Monks, يدعى Monks, are set on recapturing Oliver. جهزوا تاني عشان يعيدوا أوليفر مرة أخرى يخطفوه مرة تانية. Meanwhile, it is revealed that تم اكتشاف إن Oliver's mother left behind a gold locket. تركت قلادة locket يعني قلادة ذهبية بعد ما ماتت when she died عندما ماتت. Monks obtains and gets rid of that locket. Monks تخلص يعني حصل على القلادة دي وتخلص منها when the Malays عائلة ميلي يعني come to London get London. Nancy meets secretly with Rose. اتقابلت بشكل سري مع روز and informs وأخبرتها أخبرتها يعني of Fagin's plans عن خطط فاجن. But a member of Fagin's gang ولكن عضو من أعضاء العصابة بتاعت فاجن كان overhears كان بيسمعهم بيتصنت على the conversation المحادثة with Mr. Brownlow مع السيد براونلو. When word of Nancy's disclosure reaches Sykes لما كلمة من نانسي زي ما بنقول كده كشفت السر وصلت لسايكس he cruelly بوحشية murders Nancy قتل نانسي and escapes from London وهرب من لندن. During his escape وأثناء هروبه he meets his end قابل مصيره النهائي مات يعني وهنعرف طبعا في القصة مات ازاي. Mr. Brownlow confronts Monks and gets the truth about Oliver's parentage from him. Mr. Brownlow واجه مونكس عشان يحصل على الحقيقة الخاصة بأبوية أو بنسب أوليفر. It is revealed that Monks is Oliver's half brother واكتشف طبعا إن مونكس كان مخبي وعارف طبعا إن أوليفر هو أخوه غير الشقيق يعني أخوه من أمه. Monks has been following Oliver all along in the hopes of ensuring that his half-brother is deprived of his share of the family inheritance. أترجم الجملة دي كلها وإن طول الفترة اللي فاتت دي مونكس كان بيتأكد وبيراقب أوليفر علشان يطمن وإن آماله
في إن أخوه غير الشقيق يفضل محروم من نصيبه في ميراث العائلة أو الأسرة. Mr. Brownlow forces Monks to give Oliver his money. Mr. Brownlow أرغم مونكس إن هو يدي لأوليفر فلوسه. Moreover, علاوة على ذلك, it is discovered that تم اكتشاف إن روز is Agnes' younger sister. إن روز أخت أجنس الصغيرة. Hence, ومن ثم, Oliver's aunt وهي خالة أوليفر. في الحالة دي روز خالة أوليفر، يعني أخت أمه اللي ماتت. تمام. Fagin is sentenced to death. حكم، طبعا كلمة sentence يعني يحكم عليه، يعني نطق عليه بالحكم. ففاجن is sentenced to death، حكم عليه بالإعدام for his crimes، طبعا لجرائمه الكتير. Finally, Mr. Brownlow adopts Oliver. في النهاية مستر براونلو تبنى أوليفر and they وهم يعني أوليفر ومستر براونلو، كل اللي في البيت عند مستر براونلو and the Mayleys وكل عائلة ميليز retire، زي ما نقول كده تجنبوا. هي كلمة retire طبعا يعني يعتزل يعني، وبتيجي برضو بمعنى يتقاعد، فهنقول اعتزلوا الحياة اللي في المدينة دي كلها to a wonderful life، إلى حياة رائعة in the countryside، في الريف. تمام جدا. دي كده القصة بشكل سريع. Themes of the novel. موضوعات القصة. إيه الموضوعات اللي تطرقت ليها القصة؟ Social injustice، الظلم الاجتماعي. The novel tackles social injustice represented in the lack of fairness. زي ما نقول كده إن القصة كانت بتدق أجراس خاصة بالظلم الاجتماعي المقدم في نقص العدالة injustice والعدل where some people حيثما يوجد بعض الناس have rights لديهم حقوق but others don't ولكن الآخرين ليس لديهم حقوق. Poverty الفقر. The novel shows how hard people lived during the Industrial Revolution. القصة وضحت لنا الناس كانت إزاي عايشة خلال الثورة الصناعية أو فترة الثورة الصناعية. They worked hard، كانوا يشتغلوا بجدية to get only a little food، عشان يحصلوا فقط على طعام قليل to eat ليأكلوه and a place to sleep، ومكان عشان يناموا فيه. Criminality الجريمة. When the events took place، حيثما تحدث الأشياء طبعا العظيمة أو زي ما نقول كده الأحداث تاخد مكانها أو تحصل. Many people found it easy to commit crimes. ناس كتير بتجد إن الموضوع سهل لكي يرتكبوا الجرائم. Showing no care for laws، يعني مبديين عدم اهتمام للقانون. لما بتسنح الفرصة لأي حد يقوم بجريمة ما عندوش مشكلة يقوم بيها، وما بيكونش مهتم خالص بإن ممكن يتم القبض عليه أو القانون ياخد مجراه زي ما بنقول. Triumph of goodness، انتصار الخير. At the end of the story we notice that good wins. وجدنا في آخر القصة إن الخير بينتصر over evil، على الشر. Good people، الناس الطيبين are rewarded، يعني زي ما نقول فازوا and the bad people are punished، والناس السيئين أو المجرمين اتعاقبوا. تعالوا نشوف الكاركترز، الشخصيات اللي عندنا. نبدأ مع أول شخصية وهي أوليفر تويست. The novel's hero، طبعا بطل القصة. Oliver is an orphan، هو يتيم. Born in a workhouse، اتولد في إصلاحية زي ما اتفقنا. And Dickens uses his character، Dickens الكاتب بتاعنا استخدم شخصية أوليفر to criticize، لكي ينتقد the bad policy، القوانين السيئة to the poor، للفقراء during the Industrial Revolution، خلال الثورة الصناعية in England، في إنجلترا. Oliver is between 9 and 12 years old when the main action of the novel occurs. Oliver كان ما بين 9 سنوات ل 12 سنة حيثما وقعت أحداث الرواية بتاعتنا. Though he is treated with cruelty، على الرغم من أنه تم التعامل معاه بقسوة and violence وبالعنف for most of his life، في معظم
أوقات حياته he is an obedient كان شخص مطيع innocent بريء child طفل مطيع وبريء and his kindness وطيبته draws the attention of جذبت انتباهنا أو دقت الناقوس كده زي ما بنقول several wealthy benefactors لمحسنين أغنياء كتير موجودين في الأماكن اللي كان بيرتادها طبعا أوليفر. الكلام ده كله خلى الناس المحسنين دول ينتبهوا لأوليفر وشخصيته بالرغم من الظروف اللي مر بيها، ولكنه شخص عطوف وطيب وبريء. His true identity شخصيته الحقيقية is the central mystery هي اللغز الرئيسي of the novel للقصة أو الرواية بتاعتنا. فاجن he is a cunning criminal مجرم ماكر صفة من صفات ثعالب بقى ثعلب ماكر يعني تمام. فاجن takes in homeless بياخد أو بيجمع المشردون الأطفال المشردون طبعا homeless children and trains them ويدربهم to be pickpockets عشان يكونوا نشالين for him لأجله طبعا الفلوس بتروح له زي فيلم كده عمرو دياب والكتعة والكلام ده لو تفتكروا. At last he is hanged for his crimes وفي النهاية اتشنق بسبب جرائمه. Nancy she is a young woman يعني امرأة شابة who works for Bill Sykes اللي كانت شغالة مع بيل سايكس. She helps Oliver by meeting Rose هي اللي ساعدت Oliver على مقابلة روز and telling her about Fagin ويخبرها عن Fagin and Monk's wicked plan وأخبرتها عن Fagin وخطته الشريرة. She was killed by Sykes واتقتلت طبعا بواسطة Sykes for doing so لفعلها ذلك لأنها خرجت أسرار العصابة لروز. Rose Maylie she is Oliver's mother's sister هي طبعا اللي اكتشفناها في الآخر إنها أخت أوليفر يعني خالة أوليفر. Raised by Mrs. Maylie اتربت بواسطة السيدة ميلي after the death of Rose's father بعد موت أبو روز. She's a beautiful, kind and forgiving young woman هي امرأة جميلة عطوفة ومتسامحة. Mr. Brownlow he is a wealthy شخص ثري غني well-educated gentleman رجل زي ما نقول محترم يعني متعلم تعليم جيد who serves as Oliver's first benefactor اللي كان يعني زي ما نقول المحسن الأول لأوليفر throughout the novel وعبر الرواية كلها he behaves كان بيتصرف with kindness بطيبة and common sense وزي ما نقول كده وحس تعقل حس عاقل and seems to be a natural leader ويبدو لنا يعني كقائد طبيعي يعني شخصيته كده شخصية يعني محترمة وشخصية قائد بالفطرة زي ما بنقول. Monks he is a cruel young man شاب قاسي جدا he is a half brother to Oliver هو أخ غير شقيق لأوليفر أخوه من أمه with Fagin ومع Fagin he plans to give Oliver a bad reputation كان بيساعد فاجن إن يدي سمعة سيئة لأوليفر. his main interest is to blackmail كانت يعني زي ما نقول كده شغفه الأول إن هو يبتز أوليفر and deprive him ويحرمه deprive يعني يحرمه of his share من إنه يشارك أو ياخد زي ما نقول حصته of inheritance في الميراث. دي كان يعني مهمة مونكس في الرواية. Bill Sykes he is an evil شخص شرير professional محترف thief لص محترف brought up in Fagin's gang وتربى في عصابة Fagin. he kills Nancy وهو الشخص اللي قتل نانسي طبعا. Mr. Bumble he is an important official شخص مسؤول مهم at the workhouse في الإصلاحية. later he becomes the manager of the workhouse وأصبح بعدها مدير الإصلاحية. he is cruel to Oliver وكان شخص قاسي جدا مع Oliver. Mrs. Mann she is an unkind woman امرأة غير عطوفة. she looks after the orphans كانت بتعتني باليتامى
in an old house في مبنى قديم أو مسكن قديم until they are 9 لغاية ما بيبلغ عمرهم عمر التاسعة. Mrs. Bedouin, she is a kind woman, امرأة طيبة عطوفة, who looked after Mr. Brownlow's house, اللي كانت بتعتني بمستر براونلو وبيته أو بيت مستر براونلو طبعا عموما يعني. Mr. Grimwig, he is Mr. Brownlow's friend, وده صديق مستر براونلو. He doesn't trust Oliver, وما كانش بيثق في أوليفر تماما، وكان دايما بيشكك مستر براونلو في أوليفر. Mrs. Corney, she was in charge of the workhouse. هي كانت المسؤولة عن الإصلاحية where Oliver was born، حيثما ولد Oliver. Nurse Sally, الممرضة سالي, she was the nurse who attended Oliver's birth. كانت هي الممرضة اللي حضرت ولادة Oliver in the workhouse في الإصلاحية. طبعا في شخصيات هتكون رئيسية وفي شخصيات بتذكر مرة أو مرتين بشكل يعني مش كبير في الرواية. Mrs. Maylie, a good and rich lady، امرأة جيدة وغنية، that took care of Oliver، اللي خدت أو اعتنت بأوليفر after he was shot، بعد ما اتضرب بالنار، and let him live with her، وتركته يعيش معاها في المنزل بتاعها. نوح، وفي ناس طبعا يعني بيعتبروا ان الاسم نوح، تمام. an apprentice هو مساعد او قلنا زي ما نقول صبي، who worked for Mr. Sowerberry، اللي كان شغال مع مستر Sowerberry and treated Oliver badly، وده اللي كان بيعامل أوليفر بشكل سيء، وهو اللي أثار أوليفر إنه يتخانق معاه طبعا. Mr. Sowerberry, a coffin maker، صانع الأكفان أو الصناديق بتاعة الموتى، who took Oliver to work for him، اللي أخد أوليفر يعيش معاه طبعا بعد ما اتعرض عليه أوليفر والخمسة جنيه طبعا من مستر بامبل. Mrs. Sowerberry، السيدة Sowerberry طبعا زوجة الكوفن ميكر، the wife of Mr. Sowerberry، she didn't like Oliver، وما كانتش بتحب أوليفر خالص. Characters Organizer، حلو قوي المنظم ده، منظم لنا البيوت أو الأسر، وبيقول لنا مين اللي عايشين مع كل أسرة أو مين اللي عايشين في كل بيت. تعالوا نشوف Oliver's family، أسرة أوليفر. طبعا عندي أوليفر نفسه father Edward Leaford، كان اسمه إدوارد ليفورد، mother أجنس، و half brother مونكس. تمام، يبقى أجنس دي مامة أوليفر، تمام. فبالتالي لما اكتشفنا إن روز أختها في الآخر زي ما اتفقنا يعني. Number 2 Mrs. Maylie's house. طبعا Mrs. Maylie السيدة مايلي نفسها، ابنها son هاري، ابنها هاري، adopted daughter الابنة المتبناة روز، اللي اكتشفنا في الآخر طبعا إنها خالة أوليفر. عندها two servants، عندها 2 خدامين، مستر جايلز ومستر بريتلز. مستر جايلز ومستر بريتلز دول الاتنين الخدام اللي عندها في البيت. Number 3 the gang، العصابة. طبعا زي ما احنا شايفين يعني ما شاء الله، سايكس وده بارتنر شريك طبعا ليدر فاجن للقائد فاجن. عندي بارتنر تاني طبعا توبي كراكت، وعندي بارتنر كمان مونكس. دول زي ما نقول كده برضو يعني كبار زي ما نقول يعني ملازمين للقائد فاجن. لكن المرتبة التانية الحرامية بقى كلهم، the artful dodger، Charlie Bates، كاجز، تشيتلينج. دول الأربع لصوص اللي مع العصابة. Number 4 Mr. Brownlow's house، بيت السيد براونلو. friend صديقه طبعا اللي دايما كان بيبقى عنده في زيارته، بيزوره كتير،
مستر جريمويج. طبعا اونر المالك للبيت مستر براونلو نفسه. طبعا ميسيس بيدوين الهاوس كيبر اللي هي مديرة المنزل اللي عنده أو المسؤولة عن المنزل. Number 5 Mr. Sowerberry's house. طبعا عنده Mr. Sowerberry ده الهازبند الزوج. عنده apprentice النوة اللي هو المساعد بتاعه أو الصبي بتاعه. وعنده طبعا زوجته wife Mrs. Sowerberry. Number 6 the workhouse الإصلاحية. عندي ال important official Mr. Bumble. عندي ال chief nurse الممرضة الرئيسية أو زي ما نقول كده كبيرة الممرضات ميسيس كورني السيدة كورني. وعندي الممرضة التانية نيرس سالي الممرضة سالي. orphanage keeper حارس مبنى اليتامى مستر مان السيد مان. هنا بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا مع نهاية الشخصيات كلها. إن شاء الله الحلقة الجاية زي ما اتفقنا هنبدأ نقرأ chapter 1 ونبدأ إن شاء الله في الحلقة اللي بعدها part 3 ناخد الأسئلة. عموما WH questions مهما اتغيرت الأسئلة دايما بتبقى ال WH questions موجودة في أي امتحان يعني. يا ريت ما ننساش طبعا لايك وشير وما نحرمش الغير. يا ريت ما ننساش لو أنت أول مرة يعني تشوفني النهاردة يا ريت ما تنساش طبعا تعمل سبسكرايب في القناة تفعل الجرس. يا ريت ما تنساش تفعل الجرس ان شاء الله عشان مع كل حلقة جديدة يجيلك notification يجيلك اشعار بالحلقات الجديدة. تقدر تسيب لي اسئلتك تحت في اي كومنت تحت الفيديو او تقدر كمان تترك اسئلتك على الهاشتاج على فيسبوك إيزي انجليزي الهاشتاج اللي قدامنا ده كمان. وتقدر تبحث بيه عن اي حلقة تخص قناتنا قناة إيزي انجليزي. اتمنى يا رب ان انا اكون ساعدتكم النهارده وفدتكم. كان معكم مستر طه البنا من قناة إيزي انجليزي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.